اهلا يا ديك البرابر. ابتدينا على الصبح. خير يا ست الكل؟ تعالى انا جاي اهو. كنت فين يا قمر؟ قمر؟ ايه ده كله؟ ايه الرضا ده؟ ما انت مستحلي روحك، والراجل اللي مستحلي روحه ده مالهش عازة، وانت اسم الله عليك نص النهار تقعد لي قدام المرايه زي البنات، والنص التاني بتتصرمح في الشوارع. انا زي البنات يا حاجه؟ الله يسامحك. طب لعلمك محدش هينصف العيله دي غيري. بأمرتي. طب ايه قولك ان العيله دي عن بكرتي ابيها لم تاتي برجل مثلي؟ ها ولا تلف الصدور علي، قول لي كلام افهم. كنت فين؟ كنت بتفسح. فين؟ هتفرق في ايه يا ست الكل؟ ريحي دماغك مني. اقول لك ناديه مالها؟ شفتها طالعه فوق السطح، باين لها طالعه الفروجات اللي فوق. تكلم جد؟ وعزه وجلال الله جد. ابوها طين؟ راح فين يما؟ يما اسكت مش حملك يما. وحشينا يا ناديه. طب بشوش عليها. ماشي يما. فوتك بعافية يلا. تعال هنا. فيها يا قمر انت؟ وحياة امك؟ انا هنغلط بقى. تعال. ملكة مفيدة. انت هتسيبني وتروح فين؟ هي سيبك دي. تعال ذمتي. اه على ذمتك. ولازم ابقى على ذمتك. طب مش وقته؟ لا وقته. يا بنت وانت تغيبي تغيبي وتجلبي. احنا كنا ماشيين حلوين وزي الفل. واخرتها. اخرتها عسل يا عسل انت. بالك احنا لو فضلنا عايشين مع بعض كده فريندلي الحياه هتبقى سكر. فريندلي ايه يا اخوي؟ ايه هبقى فاهمك بعدين. يلا سلام. حسن. عيون حسن. طب بقول لك ايه؟ ما تشجطي لنا جوزين حمالك دي وظبطيهم. اصل انا عندي شغل كتير جوي النهارده وبرجع واجع. انا يا حسن. احنا ليلتنا بيضه النهارده. انت لو ما جيتش غيرك هيجي. اسمعني زين، اسمعني زين. الارض السنه دي هترمي والسعر هيبقى في العالي. انا بياع. انا اللي بكلمك دلوقتي. بعد كده الحاج اللي هيكلمك. وانت عارفه الحج ما عندهوش خاطر لحد. ماشي. وعليكم السلام. ايوه الحج الكبير ما عندهوش خواطر، بس الحج الصغير بسم الله ما شاء الله عسل، الناس كلها بتحب. اهلا يا ست فريده. بقول لك انا جايه وعندي حل للحكايه بتاعتنا دي. قولي. اشتري انت المحصول اللي عندي. مش فاهم. انا فاهمك. اول هام انا ببيع المحصول على الشجر سنه بسنه، وتاني ما منه انت حتاخد المحصول 5 سنين لقدام، وبكده يبقى بتاعك وانت المشرف عليه. ايه رايك؟ بس ابويا مش عاوزك ده. لا انت لما تكلمه هو هيقول لك اه، ده انت حبيبه وكلمتك ليها وزن عنده برضك. والله فكرة يا ست فريدة. والله زعل منك يا مروان. هو أنا أكلمك وأجيلك شمال ويمين وأنت مكشم ومكشر كده؟ ليه بس؟ هو أهلي ليه؟ ما هو حجم التنين. يا أنت واخد بالك وعامل مش من هنا، يا أنا اللي عفشة. على بلاطك ده يا ولد الناس أنا عيني منك، وهو ده اللي خلاني جيت لحد هنا عشان انهي الحكايه دي. ما حبش يبقى في خلاف بيني وبينك. الكلام ده
الكلام ده يا ست فريدة. يوه، انت مال وشك جاب ألوان كده ليه؟ ولا انت مش واخد بالك؟ وصل سبع البرومبي. بسم الله ما شاء الله، الله أكبر. إيه القمر ده؟ أنا لو أعرف إنك موجودة كنت بيدت هنا. والله يا حسن أنت بتفهم. بفهم بس، ده نبو المفهومية كلها. حتى اسألي ميرو. لو أخوك زيك. لا ما تقوليش كده، كانت خربت. هبقى أنا وأخوي. تعلم فكها عشان ربنا يفكها عليك. سلام. السلام يا ست فريدة. استني رايحة فين؟ هوصلك. حسن الدنيا عتمة. حسن السكة واعرة. بنت هتموت عليك يا راجل. عمك كان هنا. عم ايه وبتاع ايه؟ خلينا في الأهم. أهم ايه؟ بقول لك عمك كان هنا. نعم. عايز تقول ايه؟ هات اللي عندك. عمك كان عايز فلوس. وانا مال انا يعوز ولا ما يعوزش؟ دي حاجه اتكلم فيها مع ابوك. انا كل اللي يهمني اعيش واتمتع وبس. انت مش هتكبر واصل. واكبر ليه؟ ما كفايه انت كبير وعاجل. انا مبسوط كده. انت كيف مش واخد بالك من فريده دي؟ ده البت صاروخ وعينها هتطلع عليك. انت ضايع ومفيش منيك فايده. تعال تعال بس اقعد. تعال تعال وانا هسمع منك. يا مروان عيش، فكها. ناديه ايه اللي انت ماسك فيها دي؟ اوعى تغلط يا حسن. ناديه دي على دماغي من فوق، وانت عارف ان انا بحبها وبعملها زيها زي شمس واكتر. بس انت برضو اخوي حبيبي. دلع نفسك. أقول لك، نادية دي مرتك اللي هتفضل في رقبتك طول العمر. إنما فريدة دي البسكوتة اللي كل ما تقطم منها حتة تدوب في خشمك. اسمع من أخوك. طول عمرك هتفضل صغير. صغير